الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، هذا الفيديو خاص للرد على الراقي أبو عائشة الأثري الجزائري الذي يدعي أن الصحابة قد اجتهدوا في الرقية بعد موت الرسول صلى الله عليه وسلم، واعتمد على حديث وأثر، حديث حنظلة وأثر ابن مسعود. أنا أقول لك: إن كنت تدري فتلك مصيبة، وإن كنت لا تدري فالمصيبة أعظم. اسمع يا رجل، لا تدلس ولا تلبس على الناس لتنتصر إلى رأيك، لتنتصر لمذهبك ورأيك وإلى ما ترمي إليه بأن الرقية اجتهادية المهم، سأضع لكم الفيديو الخاص به في صندوق الوصف حتى لا أطيل في الكلام ويصبح الفيديو ممل ومخل. لذلك سأقتصر في الرد عليه على ما ادعاه وما اعتمد عليه لنصرة قوله. هو أتى بحديث حنظلة، وأنا دونت الرد حتى لا تتشعب الأفكار ولا تذهب ولا تضمحل. هو اعتمد على حديث حنظلة. قبل الرد عليه أنا أقول لك: اذهب تعلم الفرق بين الرقية والتبرك بأثر النبي صلى الله عليه وسلم. أنت تجهل الفرق البين الواضح الظاهر بين الرقية وبين التبرك بأثار الرسول صلى الله عليه وسلم. وهذا الحديث الذي دندنت حوله هو خاص بالتبرك بأثار النبي صلى الله عليه وسلم، وليست رقية كما ادعيت، كما قلت آنفا، نصرة لمذهبك ورأيك لما اشتهيته أنت واشتهى عقلك وقلبك، لا أدري ماذا أردت عندما نزلت هذا الفيديو. يعني تكلمت وأنا قلت: أتحدى كائن من كان يأتيني بحديث واحد أو أثر واحد لصحابي واحد اجتهد بعد موت الرسول صلى الله عليه وسلم. على كل حال، قال حنظلة: فدنا أبي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إن لي بنين. وتكلم، أتى بهذا الحديث وأنا أرد عليه من خلال هذا الحديث: إن لي بنين ذوي لحى ودون ذلك، وإن ذا أصغرهم، يعني على حنظلة، فادعوا الله له. فماذا فعل الرسول صلى الله عليه وسلم؟ مسح رأسه وقال: بارك الله فيك أو بورك فيك. قال ذيال: فلقد رأيت حنظلة يؤتى بالإنسان الوارم وجهه أو البهيمة الوارم الضرع فيدفل على يديه ويقول محل الشاهد: بسم الله، ويضع يده، يعني حنظلة يضع يده على رأسه ويقول على موضع كف رسول الله صلى الله عليه وسلم فيمسحه. قال ذيال: فيذهب الورم. هذه ليست رقية، هذه ليست رقية، هذا تبرك، هذا يسمى التبرك بأثر من أثر الرسول صلى الله عليه وسلم. هذا الحديث من باب التبرك وليس من باب الرقية بأثر النبي صلى الله عليه وسلم، وليس له علاقة بالرقية كما دندنت وطنطنت وجنجنت وهندنت حتى صدقك من صدقك الذي لا يبحث عن الحق، المساكين. فالصحابي حنظلة كان يضع يده على رأسه السليم، رأس حنظلة سليم، يضع يده. لماذا يضع يده؟ لأن الرسول صلى الله عليه وسلم وضع يده على رأسه ومسحه، فهو يتبرك حيث موضع مسح يد النبي صلى الله عليه وسلم، ليتبرك بماذا؟ بأثر يد النبي صلى الله عليه وسلم. هل فهمت؟ هل عقلت؟ هل فقهت؟ هذه ليست رقية.
هذه تبرك بأثر من أثار يد الرسول صلى الله عليه وسلم. الرسول صلى الله عليه وسلم مسحها وقال بارك الله فيك. هو عندما تأتيه البهيمة الوارمة الضرع أو رجل المريض الوارم الوجه، ماذا يفعل؟ يضع يده هو على رأسه، يعني موضع يد النبي صلى الله عليه وسلم، يتبرك بها ثم يمسح على البهيمة ويمسح. هذا التبرك ليست رقية. أفق من غفلتك وانصاع للحق واترك الهوى الذي يشغب عن تريد أن تنتصر رأيك. سبحان الله، هذا يسمى باب التبرك وليس باب الرقية. كفعل أم سلمة. أم سلمة تتبرك. قل أم سلمة كانت ترقي. أم سلمة كانت تتبرك بشعارات النبي صلى الله عليه وسلم. إن الناس إذا اشتكى الواحد منهم بأن أصيب بعين أو أصاب شيء من أي مرض أرسل إناء إلى أم سلمة فتجعل فيه تلك الشعارات وتغسلها فيه وتعيده فيشربها صاحب الإناء أو يغتسل به استشفاء بها، فتحصل له ماذا؟ بركاتها ويشفى بإذن الله. هذا ما فعل حنظلة من جنس ما فعلته أم سلمة، التبرك بأثر من آثار الرسول صلى الله عليه وسلم، وليس رقية كما ادعيت أنت كما هطقت. اترك التعالم، اترك التعالم والانتصار للنفس أو لحظ النفس. اترك التعالم. أما الأثر ابن مسعود فالأثر يرد عليك، وأنت دلست كذلك، لأنك لم تأتي بالكلام البين الواضح وضوح الشمس في ربعة النهار الذي يدل على أن ابن مسعود لم يجتهد، وإنما أرجع الأمر إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. ماذا قال ابن مسعود لزينب التي كانت عينها تذرف أو تقذف أو تقذف أو تدمع أو سمي ما شئت؟ ماذا قال لها؟ قال لها بالحرف الواحد: ولكن لو فعلت كما فعل الرسول صلى الله عليه وسلم. محل الشاهد والاستدلال والكلام الذي يقسم ظهرك ويقطع ما ادعيته من هرطقة. الرسول صلى الله عليه وسلم ابن مسعود لم يجتهد ولم يجرب. الرسول صلى الله عليه وسلم بل اعتمد واستند إلى قول الرسول صلى الله عليه وسلم تعليما لزوجته. قال لها: ولكن لو فعلت كما فعل الرسول صلى الله عليه وسلم. ماذا فعل الرسول صلى الله عليه وسلم؟ كان خيرا لك وأشدر أن تشفين. ماذا تفعل؟ ماذا فعل الرسول صلى الله عليه وسلم؟ يعلم فعل الرسول صلى الله عليه وسلم لزوجته: تنضحين في عينك الماء وتقولين اذهب البأس رب الناس أشفي أنت الشافي لا شفاء لا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. إذن ابن مسعود لم يجرب ولم يجتهد ولم يخترع ولم يبتدع وحاشاه، وإنما علم زوجته بأن تفعل فعل الرسول صلى الله عليه وسلم، وهو نضح الماء العين ثم تقرأ هذا الدعاء. وهذا الأثر يرد عليك وعلى كل هذا أثر حجة لي عليك. لماذا؟ لأنك أنت تقول بجواز قراءة القرآن على الماء كما يقول علماء الحجاز جلهم على الماء، على المأكولات، على المطعومات، على اللبن، على الأدوية، على المسك، على كما قالت اللجنة الدائمة. أنت تقول أنا في هذا الحديث سأرد عليك وعلى كل هؤلاء. لماذا ابن مسعود؟ هذا حجة لي، أنت جئت لتستدل علي أنا، لأني أقول أنا من قال بأن هناك صحابي اجتهد بعد الرسول صلى الله عليه وسلم فليأتي بدليل. إذن أنت هذا حجة عليك، لأن ابن مسعود لم يقل لزوجته ائتي بقدح اقرأي القرآن اقرأي الدعاء ثم انضحي. هذا رد لأولئك الذي، ولكن قال لها انضحي الماء ثم اقرأي الدعاء.
اتق الله. سلام.